بسم الله الرحمن الرحيم جنة قرآن وعن أم سلمة رضي الله عنها أم سلمة رضي فمرب جدا يسير فقيل قالت نيت أم سلمة قلت لي يا رسول الله يا إرجما ربي إني امرأة إني أنا امرأة يجون أن تنوران تهي أشد يجون تجمعي بطو رأسي شعر رأسي يجون رفيس متاغيا قرتم مني تجمعي ستون تهي أفأنقذه نين ديغا بغسل الجنابة قرتم مني شرباتي نين ديغا بك عمس جنابتاتي يجا نين ديغا هي يتجبا وفي رواية أيودو تك غير التموجين وللحيضة يجون هيدي لاب جتا شربا متاغيا أيه قرتم مني فجاسا هي يتنبو فقال دوبني جي لا لكي هندي جين إنما يكفيك يجور خسيب جو أن تحفي يجور قرتم مني غنو قاسو غيتي يجي على رأسك أي على رأسك يجور متا غيتي غنو قاسو غيتي ثلاث حثيات خاصة سدي أنتاسي يجون أمارو غيتي أيه قرتم مني متا غيتي أماري سدي أمارو غيتي يجي أيه وقع قرتي مرة سدي قرتي بسر متا بلالك بونا خلاص ناقي يجي لغا واتك نيلي كما يجي بشان درافون باجنان كبو أيه أكل خنورا رفيسم قرتي سسابلا ترمسدي بربا أجوري ميتي وعن عائشة رضي الله عنها أيه دوبا قرتي من لغنوني جي قالت عائشة رضي بمربي جبن الرابع بيجو قالت جتون عائشة نجت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجي إني أني لا أحل أحب يجون قرتي قالي حلال المسجد يجون المسجد حلال لحائض إيسي قرتي من لهيدي قبضوف أنا مسجد حلال وجه قرتي ولا جنوب إستين هيدي قبضوف مسجد هنسين انتهي سويتو خيسا ولا جنوب جتون قرتي من لهونو أيه نما قرتي من له جنابتا قبوبي جتو رغا نما جنابتا قبوبيس أنا حلال مسجد غير تاو جتوا أكنا أكم غنى هجرة تام هجرة أي نجرة كي بربادي gaw aye ay gaw jirato injiru jechu jirate ni manta mokam ma jadi summe sayyam tayyib hada hadithun daibun adinu ni daiba itu ragamata daibatin dalaga akana itu gaw daifa kan mabrai ganere أبراهيم كان نيجي أجراد قرار بخر وندهي من أجراده رواه أبو داود أي أبا داود نودي سجى وصححه ابن خزيمة علم خزيمة قرت من له قنو صحيح وعنها رضي الله عنها أما قرت من له سلاطين قنوني قرت من له إنه كنو أيه نمني دي كابوس مسجد غير تاون ينجرو نمني موجود كمل جنابتا كابوس لا تاتو دي رتاتو جنة غير كمل مسجد غير تاون ينجرو اور كادا حرام يجتو نتيمه غير ده يفندراته أميرا يكنا نصيبها
وجرات أكمل يفن حلالت عادي وعنها رضي الله عنها أي تولي قالت جتوني جت كنت جتوني انت أغتسل جتوني دوبا قلت ملي غنو غنو تقدم أنا أغتسل جتوني كان تقدم ترى أنا جتوني أنا غني تقدم ورسول الله صلى الله عليه وسلم عالم ورقم ربي من إناء نافي رسول ربي خندق النتاني من إناء جتون قلتم ملي ويلقى تقرى خندق النتاني تختلف أكنا تختلف وجو واللبدي أيدينا جون التخيل واللبدي فيه جون قلتم ملي غنو قلتي سخيجتي ويلقى خيجتي وقني وليندي ومشين تقدم تكثير وقني تولدي وقبو مو يسين الفراتي أكره juga mau ngerti mana ngerti mana isin الفراتي ini keting قدم akas mono وتلتقي من تروان تكاس والتقرا والتقرا angkat imtihan ultimti akasiti ono kasiti aye amma jar safi jarti wajjir kachun umam qabdu yatu jar safi jarti qama wali walarkum umam qabdu yatu kama yo ora taatalle yoni fi walarkan wa umam qabdu yatu daga monna bizni mukanne ole amma خلما داوك من حديث كان انتر فرنو اي غرت من لهونو اي غرت وشرا وجيجيرين يطولتو جتوغا اكيد وجيجيرين يطولتو جتونا موني غلي كفي اي نبي غرت من لهونو اي وجيجيرين غرت من لهونو ورا اي غرت من لهونو نيطولتو حسن اي وشرا يتو ما جت من الجنابة من الجنابة جنابة أگر دي خد كنو تاني متفق عليه أي متفق عليه يدوا وزاد ابن حبان وزاد يچون کرتے ملینی دي ابن حبان لینی دي وعن أبي هريرة رضي الله عنه أكم يچاي دي يكم يچاي دي وتلتقي أيدينا جيدة أيدين وعن أبي هريرة رضي الله عنه هي دوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنجر كما ربي نجيد إن تحت إن تحت كل شعر فقر تم اللي خنور بإنساتو جنابة أي جلد تم اللي شفر بإنسات جنابة جنچون جناب تاجي بجنجين فاغسلوا يجون قرتم ملي دقا الشعر رفين صدقا يجون رفين صدقا لديسون تاو وانقو يجون قرتم كل ساجين البشر يجون قرتم ملي قاما كل ساوني جاء يجون ملي قامسا أي أكهنا حكم هذا الحديث من حديث غنا ترى أنا قلت من يخونه رفيس شفت جناب تا قبل جل رفيس عندي جناب تارا بكتي تكلم هفون تا بيجونا أكما هي يوغاني في قلت من جماعي قدو يوغا جناب تاسو لزان مئان قامت فراباتو قلت ملي بشاني بقامسي قامت فقلت ملي جو قباتو لزان قلت ملي جماعينا قامت فراباتي قلت ملي بقامسي مالي فايدانسا همنا دي بسموكم كيكو دي بسنجلنيمي أكاسيتي قامت فقا بقى قلت ملي بقى سنهندا بقى تي سنهندينو بقامسا والله bakka sun cuma walgeo qabe jechuudha gaafoo
أي بشام والقوة بنيت هاجم رواه أبو داود أبو داود نودي زيتونا والترمذي ترمذي نودي زيتونا وضعفه وضعفه وجون ضعيف ولي يقاو ولأحمد ولأحمد بن جلدوما عن عائشة رضي الله عنها عائشة رضي الله عنها جبنا الرابع جيسو محوه ناو وجون ناو غرتي ملي إساتي جريتو وفيه كمرت ملي سقيدت جيم أو مجهول راوي مجهول راوي ولا ما تقوت أي أكفينا أكنا زي أولي أكفينا باب التيمم تولي كنا جدوا تولي أكنا جدوا باب التيمم يجون تيمم نوتدبة يجورا لغتنا القصد حميدو يجورا أي شريعة ما أي قرتي ملي جيغاو بيه قصدورا حركة في فوران يجورا أي حركة في فوران ولد بيه قصد على وجه مخصوص أي بيه قصدورا جيغاو على وجه مخصوص أكبرت قصصماتي بكماتي سمت وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه نجي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أعطيت أوتيت يجون قرت ملي قنوني كنمي خمسا جتون واشني كنمي لم يعطهن أي واشني كنمي لم يعطهن يجون قيسا كنمي أحد يجون قرت ملي نم تقول قبلي يجون قرت ملي قنون عندرتي نصرت أكنا جيغارا كنو أكنا أنا متوقع عندرتي كنمي جواشن هايا تاك نوزر تويتوني تم سميجي بالروب يجون قرت ملي صداناني تم سميجي أتدرو بالشهيد بنتي كما أنا ما تذكرها ولو أقرأ أكرم بالشهيد وسيتا يوغا بتما بات كرناني ديم أي ديم مسيرة شهر أمن باتي لما وجعلت أمن باتي لما يجوا باتي تكاني موتا كاني وفي رواية قرتم اللي شهرين لا رواية كتة أمن باتي لما رواية نمو قرتة أمن باتي تكا أسيني لا كا وني خنتي خافلك بوجبوجة خدنا مودانين توم سامي أمن باتي أما بوكا جنك أسينيس باتي يجوا أسينيس باتي يجوا أما أكاد بولم تولي وجعلت أكمل روبي بوجبوجة بيتا صدا خافلين صدا تلا كنمي يجوا خافلين صدا تلا كنمي خافلين صدا تيسا أجيجر جنان بكا في تاجا سنة بوجبوجة جنان كملت بوجبوجة سيدا صدا جتوا ما جت وجولت جون قرمت لي جون قرمت الأرض جون دچين مسجدا قرتم من لهونو ناب قرمت وظهورا أي وطهورا جون أما تهانا ناب قرمت فأيما رجل أكان هونو أما وري قابو درا وري دور إنكا بوجت قام دچين تقرتم من لصلاة إساني بنا جامنا أنا نافع يوم تجي دوبا فضيلة نبينا عليه الصلاة والسلام جتو عالمي قرتم من إرجما كينيا إرجما ربي نبي محمد أيه قرتم من أبو أمبيو تدرا أكني تجا أما قرتم عالمي أمني كينيا هو أبو خنا قرتم من خنو حكمين حديثانو يمتي مالجي أدركته بكما قرتم من يخونو إذا قبضتو صلاة إذا قبضتي يصلي صلاة مسجدا دكانجين كا أما
مسجد ستين دي صلاة سترا دبر بامي سيف تاجمت تكتمي صلاة كي بتقول يجوا أي أكذبون ولا يجين شفتي مسجد أكنا يجوا نتاعتي يجوا سلاعة ودو توبات تنمني mana سلاعة كون نتاعي توبات أكنا وذكر الحديث وذكر تمام الحديث وحديثا قلت خنو دبته جيغا ما ترخنو وفي حديث حذيفة حديث قلت ملي حذيفة خيستي عند مسلم برت قلت ملي خاصمته وجعلت جچون غرمته جي تربتها أي تربتها بيين قلت ملي سينا جي بيين جچي جي لنا أي قلت لنا چونكنو غرمته جا طهورا جچون طهارا غرمته بيس كنو قلت وأنزلنا من السماء ماء طهورا كجيم طهورا أجرا بشانيز نمت عارف بيينيز نمت عارف تجو طهور جتون إبيبيس تعارف نملة تتعارف أكنجي ماء طهورا كن ربي سميس بشان تعارف خنمت عارف بوزي أيه كن لفتين بييت عارف تنمت عارف كرتي أكنجي جتون قالوا هايدين إذا لم نجد الماء وقاخم نمت عارتني بيتا إذا لم نجد جتون وقاني في نركين جتون الماء بشان وقان القتيني يو بشان القتين قرتين من ينتو جتون خوني شرطي وعن علي رضي الله عنه تريتركن جدوما أي قرتين من يخوني سرع ودي فميجا عند أحمد برت قرتين من يخوني وجعل التراب يجوم بيين قرمته جا لينا قرمته طورا جتون قرتين من اللي تعانا قرمته يدوبا سبحان الله أرتدي كتاب في الرابع كتاب مودي سير ركا إيه أما في الرابع كتاب